اليوم غادي نشارك معكم الطاجين ديال السنور. كما كتشوفوا غسلته وخليته زاد تسقطر، تبارك الله باقي جديد بيض ما شاء الله، تيجي بنين مع الزبيب. عندي قزبور، معدنوس، شوية الثومه، العطريه كما كتشوفوا، تحميره، بزار، مليحة، خرقوم، شوية كمون. عندي واحد شوية الحامض. غادي نوجد الشرموله. غادي نزيد معدنوس، قزبر، شوية الثومه. غادي نعصر شوية الحامض. تقريبا واحد المعلقة كبيرة ديال الحامض العصير. غادي نزيد الزيت الرومية، شوية زيت بلديه، غادي نخلط العناصر مزيان. غادي نحط الحوت ديالي باش يتشرب ليا العطريه. غادي نخليه جانبا يتشرب ليا العطريه. غادي ندوز الخضرة اللي غادي نحط في الطاجين. عندي خيزو على حسب الكمية ديال الحوت اللي عندنا. غادي نقطعو بحال هذا الشكل. كل واحد يقطع بالطريقة اللي بغا. كما كتشوفوا انا قطعت الخيزو ديالي. انا قطعته ما رقيق ما غليظ عادي. غندوز للطاجين فاش غنطيب الحوت ديالنا. غادي نزيد داك الخيزو، وغادي نزيد عليه شوية الشرموله اللي درنا. غادي نشرب هذاك الخيزو. غنحاول نشرب الخيزو مزيان كما كتشوف باش تدخلوا العطريه. غادي نستف الحوت ديالنا بالطريقة اللي بغينا. غادي نحط الطاجين ديالنا فوق البوطه وغادي نشعلو وغادي نقصوا العافية. عندي واحد البصله مويان ما صغيرة ما كبيرة، غادي نقطعها هكا مشنفه. نقطعها رقيقه. باش طيب لينا دغيا. البصله البيضاء دغيا كطيب، هي حلوة. غادي نزيد ديك الشرموله باش نشرملوها تعطينا المذاق ديال العطريه. غادي نزيد واحد المطيشه صغيرة على حسب الحوت اللي عندنا، ما نكثروش الخضرة. عندي الفلافل وحده صفراء خضراء وحمراء، كناخذ منها غير شوية شوية باش يعطينا التنسيمه ديال الفلفله. والفلفله كناخذ منها غير شوية. واحد الحارة ما نساوهاش كتجي مع الحوت. الطاجين ديالنا ها هو. غادي نزيد داك البصله في الوسط. تبارك الله الطاجين تيجي لذيذ، تيجي ما شاء الله. الا بغى يدير غير الزبيب والبصله فقط. الخضرة ديالنا زدنا شوية الربيع من الفوق. غادي نستفها في الجناب، نزيدو مطيشه في الجناب. من بعد غادي نزيد ديك الفلفله حتى هي. الاخير غادي نزيد الزبيب اللي جرطبته في الماء، ما معسل ما والو، غير مرطب في الماء سخون ولا بارد واحد شوية. غادي نزيد ديك حارة. نحط شوية الربيع وغادي نغطيه على الطاجين ديالو ونخليه يطيب على خاطرو، ما كنزيد لا ماء لا حتى شي حاجة. واحد ساعة الا ربع. غادي نزيد شوية الزيتون، شي حبه ديال الزيتون. غادي نخلي الطاجين ديالنا يطيب على خاطرو، ما كنزيدو لا الماء لا حتى شي حاجة. حوتينا كتطلق الماء، المطيشه كتطلق الماء، البصله. الطاجين ديالنا هو طاب معسل تبارك الله كما كتشوفوا، طاجين رائع جا بنين. كنتمنى تعجبكم طريقه الحوت مع الزبيب. هاد النوعية ديال الحوت كيجي مع الزبيب رائع. غادي نزيد واحد الطريف ديال الحامض، شوية الربيع من الفوق، وغادي نطفي عليه. صافي تبارك الله الطاجين ديالنا موجود. صافي غادي نطفيوه.